سلام les amis، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كلشي بخير، كلشي بخير. اليوم الصراحة انا عارفه صبرت عليكم بزاف، دابا تقريبا نقول 8 شهور 6 شهور بحال هكا باش ما حطيت لكم حتى شي حاجة. اليوم الصراحة قررت نحط لكم واحد الفيديو صراحة يكون خفيف، ما جاني واحد le voyage ومن هنا نيت ندير معكم des vlogs بحال هكا. شنو عندي في هذا ال voyage، شنو غيكون، بلاصة فين غادي تكون، ما غاديش نقول لكم بلاصة فين غادي تكون. الناس اللي هيكونوا عندي في انستغرام يقدروا يعرفوها، déjà نقدر نحط في شي حاجة اللي كنت غادية. دخلوا عندي انستغرام ديالي، نخلي لكم هنايا في la barre في description كاين. خليكم معايا، نعطيكم ن partager معكم اليوم، غادي ن partager معكم الصراحة شنو غادي ندير، les étapes غادي ندير، شنو غادي نجمع الحوايج، كيفاش غادي نجمعهم، الروتين ديالي شنو غادي ندير، نكون غادية كيفاش كنجمع الحوايج. هادشي اللي كاين غادي ن partager معكم. خليكم حتى la vidéo الاخر باش تعرفوا destination فين، واخا ما غاديش نقول لكم، غير entre parenthèses حتى الفيديو اللي جايين ان شاء الله بحال غادي يبان لكم كلشي. bye bye. انا كنت ديت ال rendez-vous، مشيت ل Epile Clinique، هذا centre كندير فيه صراحة la lumière pulsée انا باش كنحيد الزغب من الوجه. كاين صراحة كلشي اللي بغيتي، انا صراحة كندير غير visage. هنايا صراحة la taille عندهم صراحة زوين ديال la كندير la lumière pulsée، كيدير laser lumière pulsée. هنا كانت température شحال. صافي ملي كنت ساليت la séance ديالي، نوريكم لكم هنايا كيفاش سمين ساليت. اش انا كنجمع اش غادي ندير في la trousse ديال الحمام. ندي معايا هذا الصابون ديال ال visage. المهم هاد القراعي كاملين format voyage، كداوه معكم الصفر. هذا كان عندي شامبون خصني نعاود نزيد فيه شوية، وهذا الصابون ديال الوجه ديالي باش كنمسح وجهي، وهذه القرعة ديال démaquillant اللي هي هو هذا، داكشي نقدر ندي معايا كاملة 400 ml. ديت معايا غير هذا قادني زعما هيدوز ليا 8 ايام. وبالنسبة لل dentifrice هذا صغيور حتى هو format voyage، ما عقلتش بالضبط منين خديتو، خديت واحد كبير عطاني معاه هذا صغيور. وهذه تبقى عندي تنفكر شنو غادي ندير فيها، شنو غادي نزيد فيها. خصني نزيد فيها هاد ال toner ديالي ديال الصباح اللي كندير الصباح باش كنفيق، نزيد هنايا، ندير هنايا صافي. غادي ندي معايا نجمع la trousse ديالي واش والصابون حتى هو باش ما نساهش، وصافي. وهنا معكم هنا جمعت الحوايج، ما بقات شي حاجة خاصاني. يمكن خصني ها هي الطاقية ديالي خليها من الفوق ماشي يكون برد ولا شي حاجة. جمعت la trousse ديالي هنايا ديال الحمام، حطيتها في الجهة الاخرى. وجمعت هنايا الدواء، ممكن ندير مع المكياج ديالي، نديرو نسوق لي ديال المكياج وصافي، نبدلها غير هاد la trousse ما كاينش لاش. هنا الدواء المعدة، كاين ديال الراس نمشي ندير الراس، كاين البرد، كاين المعدة، كلشي شي كندي معايا في الدوايات. مريان خصني نبدل la trousse حيت الصراحة la trousse ما صالحاش على ود 3 ديال الدوايات، نديرو trousse كبيرة نبدل la trousse. غادي نجمع المكياج ديالي. عندي معايا ال fond de teint ديالي اللي هو اللي كندير ديما، anti-cernes، beauty blender، وعكاكر بزاف ديال العكاكر. عندي واحد الخاصة الاول، قائمة خاصة الثاني، هادوك خرجوا من الوان كانوا promotion déjà، هادو حتى هما. ماسكارا هادي اللي كتعجبني دير مع بالي، هي اخرى نديرها في الصاكي. d'accord هنايا هذا الواعرين كيتمسحوش من فيه اللي حمق راسي، بقى كل ساعة حيد خصني نحيد نمسح. crème hydratante تمشي تما غادي نشريها. حبيب الجماعة كيكو، كيكو حتى هو هذا كيعجبوني الصراحة. عندي واحد ال gloss ما شنو nude ديال ال blush، ديال ال blush فيها blush و contour، ندير bronzer حتى هو. شنو باقي اخر؟ باش كندير هذا كيجي زوين، خشو من النوط. صغير ديال Maybelline، ولكن واعر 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 صراحه، واعر زوين. قويت صراحة بالعكاكر. نقدر نزيد شي وحده اخرى حتى الصباح، je sais pas. الفنجه ديالي حتى هي نديها معايا. تفكر اخر بوندو الصراحة ما عرفتش اي واحد، يمكن هذا كيعجبني. المشيطه ديالي ندير كلشي مع المكياج، ما عنديش البلاصة. palette ديال الفوق ديال ال eye shadow ما غاديش نديها معايا، نقدر ندير معايا وحده صغيرة. فين هي ال palette هادي؟ الاخرين صراحة كبار، ماشي كلام وهادو كبار الصراحة. وخديت الوان ديال هذيك واخا الوان ديالها زوينين، ما عندي ما ندير، ناخذ هذه في الوان زوينين nude. غادي ننسى اهم حاجة هي les pinceaux. هذا ديال ال eye shadow، هذا ثلاثة الصراحة اللي كندير. وال poudre ديالي هادي البان تا هو صافي، هادشي اللي كاين صح. دابا زدت بلاصتهم هادي الصراحة، هادي كتعجبني انا. هانتوما كنرشمها غير شوية، كتجيني حتى هي قاصحة. دابا بدلت زدت على بلاصتهم هادي، هادي الصراحة كتعجبني انا، باقا ديالها زوينة. ملي بان لي نقدر ندي ونسمح بهادو كاملين، حيت صراحة ليا كنديرها بزاف، كتبقى ال coup de cœur ديالي هي ليبر. شحال كنت كندير منها باش نتكيس عليها. هاد ماك جوبس ما كتعجبنيش بزاف، واخا ما عقلتش علاش شريتها الصراحة، مازال ما عطيتهاش وقتها، حيت ما كنديرش بزاف. هانتوما باقا جديدة كاع، عطيتهاش وقتها. بحال هادي وهادي غادي بزاف ماي واي. اوف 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 اوف. عاد غنمشي نشري نشري واحد جوج les parfums جداد ونشاركهم معاكم. حاجة غادي ندي معايا هادي ياك، وهاد miniature ديال L'Interdit نديرها في ال sac صافي. نقدر نديرها في ال sac حتى يلاه فيها 10 ملي. هادو كيعجبوني صراحة، ملي كتاخدي شي pack كيعطيوك هاد les miniatures الصغيورين، خدي شي pack كبير كيعطيوك معاهم. عندي هادي وعندي وحده اخرى ما عقلتش ديالاش بالضبط، هادي وفيها الكريم ديالها تا هو. غادي نزيد les accessoires هما اللي بقاو لي الصراحة، هما اللي كنستعمل pour tous les jours. وهنايا عندي كاين شي نمشي لابساهم باش نحيد عليا. غندير هاد ال trousse الصغيرة هادي اللي كندير فيها المكياج ديما، غنديرهم فيها نديهم معايا. صح ما عنديش معايا بزاف، تقريبا غنمشي لابساه هاني راسي، واخا غادا نمشي في الليل ما عندي ما ندير، نحيدهم عليا. ولكن ما فيش ماشي اللي الفريق يحيد تحط، ماشي مشكل، نديرهم هنا نحطهم في sac à dos ديالي وهنا راسي. زعما ما عرفتش غادي ندي معايا انا وحدي. Bon حيدتوش، بقى لي سنسله وانا وداكشي غنديرهم هنايا. نجد الصالون باش نبقى الضفيراتي وصلت نقدر سميتو Top Beauté. الصراحة انا كنت فورما ديك الصباح ديال ما كاينش شي حاجة، يلاه كندير manucure sèche وصافي، وانا كنتقاد ليا la forme اللي بغيت. وصراحة شوية كنقطع شوية كنتعاود انا وياك ضروري. انا صافي كنتقاد ديك la forme، ما صافي درت ال top ما كنديرش لون الصباع، وانا marron la design كنعجبني. غير design اللي كندير كنشوفهم في Pinterest كيجيو زوينين، نحطهم كيف ما هما.